بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما بينهما
ما شاء الله. نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك. ما شاء الله ما شاء الله. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله. ما شاء الله ما شاء الله. إنني أنا الله. ما شاء الله. جيد جيد ما شاء الله. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ما شاء الله ما شاء الله. جيد أحسن ما شاء الله. سبحان الله. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني ما شاء الله. وأقم الصلاة لذكري. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.